السلام عليكم أصدقائي صديقاتي، مرحبا بكم في قناتكم مرة أخرى، قناتكم صحة وجمال مع شيماء. هاد المرة كيف كتشوفوا في العنوان فيديو مختلف شوية. هاد المرة غادي نمشيو للمطبخ، غادي يكون فيديو عنده علاقة بالمطبخ يعني واشياء المطبخ. انا كيف قلت لكم غادي نوريكم كل مره حاجه جديده، ماشي غير بالضبط زعما ماشي بالضبط غير الجمال وكذا، مي اي حاجه عندها علاقه بالصحه ديالنا، سواء دي ريسيت سواء المهم اي حاجه اللي غادي تفيدكم. اليوم كيف شفتوا في العنوان غادي نديروا طريقه الترقاد، ولا يعني كل واحد كيفاش كيقول لي، يعني حامض مرقد حامض مصير. انا اليوم جيتكم بون ريسيت اللي سهله وغالبا كلشي عارفه، ولكن كيبقاو يعني اختلافات من بلاصه لبلاصه. انا حاولت نقلب على الحاجه اللي سهله وافيكاس ويعني ناجحه وكتكون ناجحه 100% بالنسبه لكلشي. الو غادي نبداو. اول حاجه غادي نغسلو الحامض ديالنا مزيان. هذا حامض البلدي كيف كلشي عارفو، ماشي الحامض الاخر، حيت هذا هو اللي كيترقد. كنغسلوه مزيان، نشفوه، كنشفو مزيان كل حامضه، كنحيدو ليها هذاك الراس بحال هذا، كنحيدوه. خاصها تكون ناشفه مزيان نقيه، كلهم نحيدو لهم هاد الرويسات. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد الطريقه، هي سهله ويعني غالبا غتكونوا عارفينها، ولكن كاين بزاف البنات اللي ما كيعرفوش كيفاش يرقدوا الحامض. الا عجبكم بحال هاد النوع ديال لي روستيت وهاد النوع ديال لي فيديو قولوا لي، نحاول نكثف شويه من هاد النوع بيان سور. الا عجبكم اللي عندها شي طريقه اخرى تشاركنا بها، علاش لا. الوغ كيف قلت لكم، ملي سالينا يكون الحامض يكون مغسول، مساليناه من المسيح كله منقي، كناخذوا يعني غنوريكم جوج طرق دابا في هذا الفيديو، والطريقه اللي عجباتكم تقدروا ديروها. كاينه واحد الطريقه اولى اللي كتعجبني انا، هي كتقسم الحامضه على نص بحال هكا، قسموا حامض كامل على نص، سوا غير كتفلحوه من الفوق ومن الاسفل على هذه الطريقه. حيدوا بدات الرؤوس، كديروا هكا، كتفلحوه في هكا هكا، ومن الجهه الاخرى حتى هي ايضا بهذه الطريقه. وكتحاولوا ما توصلوش حتى لحد هكا، كيبقى بحال هكا بالطريقه، يعني كيبقى ملاصق. ونكملوا على نفس الطريقه ونطلقوا. ودابا المرحله الاخيره هي ان كنشدوا الحامض وكنعمروه مزيان بالملحه بهذه الطريقه. كتشدوا كل حامضه وتعمروها هكا مزيان، ونخشيو في فاش قرعه ولا قنينه بهذه الطريقه. كملوا بالطريقه كاملين، غنوريكم هادو اللي على النص واللي كامله حامضين كيفاش كنخليوها كامله، كيفاش كنديروا ليها حتى هي. I got a few words that I have to say since you came along my way. Please stay a moment. You will sit this through, 'cause I open my heart to you. Is you ready? You seem like a little bit tired, but I will try to leave you inspired. I may be not the Dalai, it's true. واخيرا كناخذوا شويه الملحه وكنديروها في الاعلى ديال القنينه، كنعصروا شويه الحامض، نحط نص حامضه تقريبا بحال هكا،
وكنحكموا الاغلاق ديالها جيدا، يعني خص تكون الغلاقه كدور مزيان، سينو كنديروا شي بلاستيكه بحال هكا. الحيله ديال اليوم اصدقائي اللي بغيت نشاركها معكم هي ان القنينه ديال كليك تكون كيف قلت لكم لي زيتاب كاملين اللي غادي تكون اللي وريتك تكوني درتيهم. غتبقاي مره تكون مسدوده مزيان بيان سور، مره تقلبيها هكا وتعاودي تقلبيها هكا، يعني مره تبقاي تحركيها، وديك الساعه انت غادي يبان لك بلي راه طاب شويه، وتبداي تستخدمي من الفوق، يعني كتبقاي تستخدمي الاولى هكذا باش يلا يطيبوا الاخرين عاوتاني اللي لتحت. وهكا اصدقائي غادي نستقليكم صديقاتي بيان سور غادي نستقليكم، وكنتمنى تنال اعجابكم هذه الوصفه. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نظهر لكم على حوايج اخرين كيف تنقدوا حوايج اخرين. جيسبر هاد الحيله واخا كلشي عارفه تكون عجبتكم فادت شي وحدين منكم. الا استفدتوا منها ولا لا جربتوها وبقات لكم كنتمنى تخليو لي في التعاليق، وما تنساوش تدعمونا بلايك، وخليو ابونيفو يعني تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. في امان الله.